ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وحشتوني جدا جدا جدا. فيديو جديد وأكلة جديدة يا رب تعجبكم وتسهل عليكم وقفة المطبخ وتخليكم على طول تقوموا تعملوها. عندي دبابيس بتاعت فراخ، قلت طب ما اشويها بدل ما اسلقها واعمل دربكة، اشويها في الفرن للولاد، خصوصا ان هما بيحبوا الدبابيس دي مشوية. خدتها وتبلتها، ولان في ناس كتير بيقولوا لي انت بتستعملي توابل كتير. انا ما حطيتش غير الملح والفلفل وادي البصل، وهحط شوية طماطم. مش هستعمل بهارات ولا توابل، مع ان انا والله عندي وبحب دايما استعملها، بس علشان خاطر الامورة دي انا هعمل لكم بالفلفل وبالملح. وصدقيني ابسط حاجة عندك في البيت تقدري تعملي بيها احلى اكلة، طالما انتي بتحبي الناس اللي انتي واقفة وبتعملي لهم الاكلة دي، حتى لو بشوية ملح من غير حتى الفلفل الاسود. يلا بينا نرجع لأكلتنا وأقولك بقى. طبعا انتي لو عندك دبس رمان، لو عندك صويا صوص، لو انتي عندك مثلا زي الزعفران، الكزبرة، بصي السبع بهارات بتوع الشوي، كل الكلام ده هيخليلك الدبابيس المشوية تحفة. بجد هتبقى تحفة. انا هنا عملت ايه؟ رشيت عليهم بعد ما شطفتهم بالمية كده كويس، حطيت عليهم شوية خل، حطيت ملح وفلفل، حطيت بصلاية، وادي شوية الخل اهو، وحطيت طماطماية، معلقة صلصة حلوة كده تدي لون للفراخ. ايوه، ايه رأيكم؟ وصفة بسيطة وسريعة، قايمة من النوم مستعجلة عايزة تعملي حاجة بسرعة وتأكلي الولاد أكلة حلوة، بس هتعمليها جنب شوية شيبسي ولا شوية سلطة أو مخلل يعني خلاص تبقي انتي عملتي أكلة سريعة. بس احنا برضو مش هنعديها، احنا هنعمل جنبيها شوية طبخة كده تبقى حلو. انا في الأول حطيتها كده على النار لحد ما بدأت تنزل ميتها وتشربها، وبعد كده كنت مسخنة الفرن بتاعي وحطيتها جوه الفرن. أخدت معايا ساعة، وانتي الفرن عندك لو حامي شويتين ممكن تاخد معاكي اقل، ممكن لو بطيء تاخد اكتر. بس انا حطيتها كده لحد ما نزلت ميتها وشربتها، ورحت حطاها جوه الفرن وسبتها قعدت ساعة. وخلاص على كده، تعالوا بقى نعمل شوية خضار للولاد الحلوين اللي ما بيسمعوش الكلام، اللي على طول عايزين ياكلوا نواشف. تعالوا بقى نعمل شوية خضار كده. انا هعمل بسلة بالجزر، فرمنا بصلاية متوسطة كده حلوة. هنشوح البصلاية بتاعتنا، عايزينها تدبل بس مش عايزينها تاخد لون ولا اي حاجة. والبسلة مش بنحط معاها توم، عشان تبقى خفيفة كده مش هنحط معاها توم. حطينا شوية فلفل اسود حلوين. ركزوا معايا متسرحوش، واللي وصل لهنا ما ينساش دوسي على الجرس، اللايك والشير، ويا سلام بقى على الكومنت الحلو اللي بتسعديني بيه. يلا ندبل بقى البصلاية بتاعتنا كده اهي دبلت معانا وبقيت حلوة. ننزل بقى الجزر بتاعنا الاول، لان الجزر بيقوي النظر وبياخد سوا شوية. ناخده تقلبتين كده او تشويحتين مع البصلة. ايوه، اوعوا تسرحوا ليه؟ تنسوش بقى الفراخ، اوعوا بقى فكروني بالفراخ اللي في الفرن اللي هتتحرق مني. نزلت بالبسلة اللي عندي. البسلة اليومين دول بتبقى من غير جزر، مش عارفة ليه، كل ما انزل اجيب الاقيها من غير جزر، فبقيت اجيب جزر انا واعمل انا في البيت. مش مشكلة، نمشي امورنا كده وما تقفيش وتقولي طب انا ده انا نزلت اجيبها بالجزر ملقتهاش بالجزر. لا، هي جزرية هتحل معاكي الموضوع. بصوا الكيسين اللي انا حطيتهم بتوع البسلة دول كان اخدوا جزرية واحدة متوسطة. ادي شفشة الطماطم الحلو، ونصيحة لكل الناس بلاش الطماطم الصلصة، خلينا في الطماطم دي. ادي الفراخ بصوا بقت حلوة ازاي، بصوا التقديم، بصوا البسلة بتاعتي بقت زي الفل، والجزر مستخبي تحت هطلعه دلوقتي ثواني.
وادي الرز بتاعي عملته حباية وحباية. وتعالوا بقى نقدم الاكلة الحلوة بتاعتنا، ويا رب الاكلة تكون عجبتكم، ويا رب كده تتشجعوا وتقوموا تعملوا احلى اكلة. يلا هصورها لكم على طول قبل ما النور يقطع من عندي. ويلا بينا الفراخ، وادي الرز بتاعي. بصوا اهوت، بصوا الفراخ عامله ازاي، بصوا الحلاوه والجمال. يبقى الف هنا والشفا يا رب، والف سلام.